بسم الله الرحمن الرحيم ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون يحذرون ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني ولا تخافي ولا تحزني
هذا كلام. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين فالتقطه
الله يفتح عليك يا الله. أنا من هذا كلام الله يا قرآن. وقالت امرأة فرعون قرة عيني وقالت امرأة فرعون قرة عيني ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا صلي على حضرة النبي. وهم لا يشعرون. وقالت امرأة فرعون قرة عيني ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. نعم هذا العمل الجديد. الله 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 أنا من هذا وهم لا يشعرون. وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين.
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين. صلى الله عليه وسلم. أنا من هذا كلام. نعم يا سيدي. سلامك الله. وقالت لأخته قصيه وقالت لأخته قصيه وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون وحرمنا عليه المراضع. جيب عليك القرآن نتكلم عند الله والله. الله يكرمك والله يتكلم عند الله. أي والله. أنا بعيد عنك. وقالت لأخته قصيه الله أكبر. وقالت